عسلامة، مرحبا. شنو الاسم؟ اسمي سليمان الجزائري. منين جيت؟ من قروان تونس. مرحبا. يعيشك. جيت باش تحضر في الصندوق؟ أكيد أكيد جدا. كيفاش انت سمعت بالصندوق؟ والله سمعت بالصندوق. أنا ساعة نحكي لك شوية معناها على عائلتي. أنا نخدم أستاذ، نقري أستاذ، ومرتي معلم. الوليد ولدي، عندي وليد عمره أحمد ياسين je le salue، عمره عامين وشهرين. يعيشك. وعندي بنتي أخرى زادة الكبيرة اللي هي ميس ma chère، يعيشك. وباهي نهارتها أنا شادو الصباح، بالطبيعة أنا نخدم العشيات، شادو عندي الصباح ما حبش يرقد. حليت الفيسبوك فجأة لقيت قدامي ال formulaire نتاع ال inscription. باهي OK، عملت inscrit، ما تعدتش من ال page الاولى معناها. قلت شنو ال problème؟ هزيت التليفون كلمت نسمة. الو عسلامة، شنو احوالكم؟ لاباس عليكم؟ ça va ça va. بالله راه ال page نتاعكم راه فيها مشكلة، نجم نعمل inscrit par téléphone؟ قالوا لي oui. عملت inscrit كا هاني هنا. وعملت عديت ال casting؟ اكيد بالطبيعة. شو قلت لهم انت في ال casting؟ ولا je n'ai rien dit، je n'ai rien dit. حكيت على ال quotidien نتاعي معناها. معناتها dégager هكا ال personnalité نتاعك هذاك علاش. اكيد معناها. bien sûr. باهي، وانت توا جاي باش تشارك معنا باش تربح برشا فلوس ان شاء الله. ممكن نكتب. كان تربح برشا برشا فلوس، باش تعمل بيهم؟ والله انا mon rêve اني نمشي ل British Columbia في كندا. En voyage معناتها؟ Oui. C'est la nature à l'état initial، معناها الطبيعة بدون تدخل البشر، معناها كل شيء فيها كما هو، كما خلقها ربي، معناها rien n'est changé، rien n'est touché. وشكون تاخذ معاك يعني؟ أكيد مرتي. أكيد مرتي، ولدي وبنتي. والباقي ايش تعمل بيه؟ الباقي والله انا je vais passer un message ممكن توباوي ياسر، معناها النسبة منه مش تكون الغزة. OK، ما نجمش نحدد النسبة، ما نسبة منه الأكيد معناها و c'est promis انها مش تكون الغزة، معناها ضحايا غزة، معناها بلا مزايدات سياسية ولا، معناها نسبة منه مش تكون الغزة معناها. وانت هوني تعرفت على برشا عباد؟ اكيد. Les participants الاخرين؟ اكيد جدا. والله انا بالنسبة لي انا ça a été une nouvelle expérience، وحتى ال casting كي عملتها عملتها question de curiosité، معناها جيت حبيت نعرف شنو qu'est-ce que c'est un casting. عرفت برشا عباد. بالنسبة لي انا il y a un certain philosophe qui dit نحن نعيش في المجتمع بقدر ما يعيش المجتمع فينا. Donc معناها انت مش تاثر وبالتالي تتاثر، معناها c'est ça، معناها c'est ça l'expérience humaine، معناها l'épice كل واحد فينا. جايين من الجزائر زاده والمغرب. اكيد. انا ديما حتى تلامذتي، معناها نحن عندنا déjà في ال thème نقري فيهم ال thème ال tourisme. ال tourisme عندنا جمله ديما، معناها حتى في احنا نقولوا معناها traveling enlarges the sphere of knowledge. Donc معناها نحن مش انا ما عملتش traveling، ما مشيتش، mais جاتني عباد، donc c'est l'occasion ou jamais، رغم اللي معناها ماناش بعاد على بعضنا ياسر du point de vue langage، du point de vue coutume، du point de vue tradition، mais c'est quelque chose de nouveau. Donc انت ما مشيتش mais عباد جاتك. Donc كما قلت لك بكري، نحن نعيش في المجتمع بقدر ما يعيش المجتمع فينا. كما نحن نأثر في المجتمع، المجتمع مش يأثر فينا معنا. كل واحد يتأثر ويؤثر، c'est ça، oui. تنجم تعطينا message؟ تخزر juste الكاميرا، تعطينا message تحب تعديه انت. message والله هي نسمة، معناها عادة يكون هواء خفيف، نسمة هواء خفيف. أنا بالنسبة لي أنا هواي خفيف يكون بالنسبة لل démocrates، ceux qui croient en la démocratie، mais نحبها تكون عاصفة samedi pour ceux qui ne croient pas à la démocratie. انت وانا وهو وهي وانت، ايش لازمنا نعملوا؟ C'est ça la grande question المطروحة تو علينا في مجتمعنا التونسي، ايش يلزمنا نعملوا؟ Une grande point d'interrogation. That's all.